فيزيوكاليبتول شراب طبيعي مكون من زيت الكاليتوس وزيت أساسي للغار ومستخلص نباتات عشبية، أفضل علاج لالتهاب الجهاز التنفسي وآلام الحنجرة والسعال والتهاب القصبات الهوائية. شجرة الكاليتوس يستخلص منها مادة الكينين. اشرب فيزيوكاليبتول واقعد في بيتك، صحتكم تعنينا وسلامتكم تغنينا. مكمل غذائي متوفر لدى جميع الصيدليات، مصنع من طرف مخابر فيزيو فارم.